السلام عليكم. اليوم غنشوفوا غنديروا ال cours ديال الناس ديال l'économie. انا كنعرف بان بزاف ديال الناس اللي عندهم مشكل في ال maths ديال S1. Alors غنبداو ب développement limité. واخا développement limité اش كيقول لي؟ كيقول لي développement limité au voisinage. ال voisinage بالنسبة للناس اللي ما عندهم شوية ناقصين في اللغة الفرنسيه، voisinage قريتو في الباك راه هي بجوار، ياك؟ D'accord. Développement limité au voisinage de A à l'ordre، حنا خدينا à l'ordre de 3. نمشيو عندي f de x كتساوي f de A زائد x ناقص A f prime de A زائد x ناقص A au carré على 2 factorielle f seconde ديال A زائد x ناقص A الكل أس 3 على 3 factorielle f de 3 A، وكتبقى غادي بحال هكا حتى كتوصل هنا ل epsilon de x. واخا نمشيو نشرحو هاد العلاقة هادي. هنا f de A غناخدو حنا ln، غنمشيو نديرو عطيني développement limité ديال هاد ln ديال x زائد 1. انا بغيت développement limité ديال هادي، اش غندير؟ Au voisinage، هنا au voisinage de 0 à l'ordre 3. À l'ordre 3. هنا ln ديال x غنمشي هذا غندير f، هنا عندي au voisinage ديالاش؟ Au voisinage de 0، غندير f de 0 وغنمشي نعوضها في هاد الدالة هادي، غندير ln ديال 0 زائد 1 شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا هي ln ديال 1. قريتو في ال bac ln ديال 1 راه هو 0، ln ديال 1 كيعطيني 0. واخا دابا اش غنمشي نحسب؟ حسبت هادي ها هي، غنمشي ندير الشقاق بعداك ديال هادي وندير الشقاق الثاني وغنمشي ندير الشقاق الثالث. واخا علاش غنوقف هنا؟ غنوقف في الشقاق الثالث لان عندي à l'ordre 3. À l'ordre 3 كتعني شنو هو؟ الشقاق الثالث، غنحبس عند الشقاق الثالث. واخا وكانوا عاطيني مثلا نمشيو هنا نخدمو développement limité au voisinage de 0 à l'ordre 2، غنمشي نحبس عند الشقاق الثاني. الا قالوا لي à l'ordre 4 غنمشي ندير الشقاق الاول الثاني الثالث والرابع. متفقين؟ هنا غنمشي ندير الشقاق. واخا الا درت الشقاق ديال ln f prime de x ديال ln ديال x زائد 1، الشقاق ديال هذه هو شنو؟ العلاقة اش كتقول ليا؟ كنمشي نشد هذا وكندير ليه الشقاق x زائد 1 prime على x زائد 1. الشقاق ديال x هو شحال؟ هو 1، والشقاق ديال 1 هو 0، بالتالي هنا الشقاق ديال هذا كامل راه هو 1، وهنا على x زائد 1، بالتالي حنا درنا الشقاق هذا هو هذا. من بعد غنمشي ندير الشقاق الثاني اللي هو هذا f seconde de x، وغنشد هذه اللي خرجت ليا في الاخر ديال الشقاق ديال prime، غنشد هذه هي اللي غندير لها الشقاق. اذا اش غنمشي ندير؟ غندير 1 على x زائد 1 prime، ما كنديرش deux primes، كنديرها prime وحده لان الشقاق الثاني. من بعد عندي واحد العلاقة اش كتقول لي انا؟ كتقول لي ودي الا كان الشقاق ديال 1 على x هو شحال؟ راه هو ناقص 1 على x أس 2. نتوما في الباك قريتو بحال هكا، الشقاق ديال 1 على x كيعطيني 1 او ناقص 1 على x au carré، ولكن كيفاش جاب؟ راه كنمشي هنا كندير الشقاق ناقص الشقاق ديال x على x au carré اللي هي الشقاق ديال x prime هي 1. دابا حنا خدينا الا كان عندي x، دابا الا كانت عندي واحد على واحد داله، بغيت الاشتقاق ديالها راه هي شنو؟ هو ناقص f prime على f au carré. هاد العلاقة هادي هي اللي غنطبقها هنايا. اشنو نقول؟ ناقص شنو هو؟ x زائد واحد prime الكل على x زائد واحد الكل زائد واحد. الاشتقاق دابا ديال x زائد واحد، الاشتقاق ديال x هو شحال؟ غندير هاد ناقص. الاشتقاق ديال x هو واحد، والاشتقاق ديال واحد راه هو zéro، بالتالي غيولي واحد على x زائد واحد. متفقين؟ بالتالي هنا الاشتقاق او f seconde عطاتني شحال؟ عطاتني ناقص واحد على x زائد واحد الكل أس اثنان. دابا حنا درنا هادي، هاي خرجنا شحال عطاتني؟ عطاتني zéro. هادي باقي ما درتش التعويض انا، يلاه درت الاشتقاق، ها عطاتني واحد على x زائد واحد. واخا شدينا هادي اللي خرجت لي الاخر ودرنا ليها الاشتقاق، فاش f seconde عطاتني شحال؟ ناقص واحد على x زائد واحد. دابا بقى لي الاشتقاق الثالث، اش غنشد؟ غنشد هاد f seconde، غنشوف شحال خرجت ليا وهي اللي غندير لها الاشتقاق الثالث. بالتالي غنمشي هنا وغندير الاشتقاق الثالث ديال x ديال ناقص واحد على x زائد واحد الكل أس اثنان، وغندير لها prime. واخا انا عندي واحد العلاقة اش كتقول لي؟ شوف هنا عندي واحد العلاقة كتقول لي الاشتقاق ديال f أس n هو شنو؟ هو n في f prime اشتقاق في f أس n ناقص واحد. انا اللي قلت لك اشتق ليا دابا غير هادي، غير هاد التحتانيه. اش غتمشي دير نتايا؟ غدير ناقص هاد ناقص هادي، غنخرجها على برا وغندير واحد القوس، وغنمشي ندير هادي كاملة أس اثنان، غنطلع الفوق وندير لها الاشتقاق، بالتالي هي x زائد واحد الكل أس اثنان. انا اش كنعرف؟ الا كانت عندي واحد على f اش كنمشي ندير؟ كنطلع هادي كاملة، كنطلع الفوق كندير ناقص، كنطلع الفوق كندير لها الاشتقاق، وهادي اللي كاينه تحت كنضربها أس اثنان. اذا هادي كاملة بالأس ديالها غنديرها كاملة الكل أس اثنان، يعني غنمشي لهنا وغندير واحد ناقص، هاد ناقص كنديرها هاد العلاقة هادي، وهاد ناقص اللي كاين هنا خرجتها على برا، من بعد غنقول لكم علاش خرجت. غنمشي ندير هكا وغندير x زائد واحد الكل أس اثنان، يعني حطيت هادي الأس ديالها، هاهي حطيتها هنايا والكل أس اثنان. متفقين؟ بحال اللي اعتبرنا هنا f راه هي x زائد واحد على كل أس اثنان، وانا اش كنعرف ملي كندير لها الاشتقاق كندير غير f على كل أس اثنان كذلك. بالتالي هاهي هادي أس اثنان راه هي هاد f أس اثنان، وهادي الكل أس اثنان. بالتالي غنمشي وغندير ناقص ناقص غتعطيني زائد، وهادي الاشتقاق ديال هادي هي شحال؟ غنمشي ندير هادي بحال عندي f أس n، ها العلاقة غنطبقها على هادي كامل. غندير جوج عامل x زائد واحد prime في x زائد واحد أس جوج ناقص واحد. إلا ضربت هاد جوج في جوج، ياك اش عندي أنا؟ عندي f أس n الكل أس n. في هاد المثال هادي غنعتبر هاد n هي جوج، وغنعتبر هاد m هي هاد جوج هادي، وهادي في المناطق هي f أس n في m، يعني غنضرب جوج في جوج غتعطيني هي 4، غتولي x زائد واحد الكل أس 4. الاشتقاق دابا ديال هادي، الاشتقاق ديال x، الاشتقاق ديال x هو واحد، والاشتقاق ديال واحد راه هو zéro، بالتالي هذا كامل هذا الاشتقاق هنا غيعطيني هو واحد، جوج في واحد هي جوج، وغنضربها في هاد العدد. غنمشي هنا غندير جوج ناقص واحد هي واحد، غنقول جوج x زائد واحد الكل أس واحد، وهنا. x زائد 1 الكل أس 4. لاحظ معايا هنا كاين عامل مشترك ما بين هنا وهنا، غنختزل، متفقين؟ غنمشي نختزل هذا واحد من هنا، غنقص هاد واحد بحال هذا ما يبقاش، شحال غتبقى ليا فوق؟ غتبقى ليا غير جوج. إلا مشيت اختزلت هذا اختزلته، يعني غنقص واحد من هنا وغنقص واحد من هنا، شحال غيبقى؟ غادي يبقى بالتالي F 3 الاشتقاق الثالث شحال غيولي كيساوي ليا؟ غيساوي هو هنا قلنا لا نقص واحد من هنا، شحال غيبقى؟ غيبقى x زائد 1 الكل أس 3، وهذه اختزلتها مع واحد هنا غتبقى هنا جوج، بالتالي وصلنا للاشتقاق الثالث. Alors غندير واحد petit résumé. قلنا هنايا هاد a هنا نهار الامتحان هاد a هادي غادي يعطيوها لك عبارة عن عدد، في الغالب كيعطيو zéro. متفقين؟ انت اش غتشد؟ غتلقى مسألة التعويض، اش غدير؟ غتعتبر هاد a هو هاد zéro هذا، ياك؟ هنايا ما عندي لا اشتقاق لا والو، غنشوف الدالة اللي عاطينا ليا، الدالة اللي عاطينا ليا هي ln ديال x زائد 1، وغنشد هاد zéro فيما تبان ليا x غنمشي نعوضها، بالتالي هاني عوضتها، درت ln في بلاصة x شحال ولا فيا zéro، غندير zéro زائد 1 اللي هو 1، بالتالي ln ديال 1 على حسب داكشي اللي شفتو في البلاصة، هادي قاعدة، ln ديال 1 كتعطيني zéro، شحال ولا صبح ليا f de zéro كيساوي ليا zéro. هنا باقي ما درناش التعويض، هنا خاصك تمشي نتايا تخدم بعدك الاشتقاق، متفقين؟ كنشكركم باش نمشيو une fois نمسح السبوره نكملو.